السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم في أول حلقة من فقرة كارتج كومبات. إن شاء الله في هالفقرة مثل ما قلنا لكم راح يكون فيها مقارنة بين أجهزة وألعاب، بس على الأغلب بتركز على الألعاب. إن شاء الله راح نقارن بين جهاز السوبر نينتندو وجهاز السيجا جينيسيس، وراح نبدأ على بركة الله. زمن التسعينات، هالزمن الذهبي لكل جيمر، وبالأخص عصر 16 بت. ذيك الأيام نحن عشنا معركة طاحنة بين جهازي السوبر نينتندو والسيجا جينيسيس، وكان في تنافس جدا عنيف في مكتبة الألعاب وجودتها. الحلو بالموضوع أن الجهازين نهائيا ما خيبوا أمل جمهورهم بغض النظر عن الجهاز الفائز. لهذا السبب أنا أعتبر عصر 16 بت هو أفضل عصر مر عليه كجيمر. البعض يعتبر عصر النينتندو 64 والبلاي ستيشن 1 والسيجا ساترن هو الأفضل، لكن المشكلة في هالعصر إن ما في تنافس حقيقي بين هالأجهزة، لأن سوني هي اللي كانت مكتسحة منافسين بشكل ضخم، والأجهزة الباقية كانت تسوي اللي عليها عشان تمشي حالها في السوق. عموما سيجا ونينتندو بذلوا أقصى ما يستطيعون في دعم أجهزتهم، وللأسف هاي المنافسة ما استمرت الأجيال اللي بعدهم. على كل حال راح أقارن بين جهازين بالتفصيل، وخل أذكر أن هالمقارنة تمثل رأيي بشكل عام. وللتوضيح الجهازين تراهم بيرفكت، لكن هني راح نذكر شو العناصر اللي يتفوق كل واحد فيهم على الثاني. تصميم الأجهزة. بالنسبة للجهاز السوبر نينتندو الأمريكي تصميمه جدا عادي ومكعبي بزيادة، نفس ما ذكرت قبل يشبه المكعبات في ألعاب الليجو، وحتى أجزاء تشغيل والإعادة مصممة بشكل غريب. التصميم الأوروبي والياباني أحسن بوايد، أما عن السيجا جينيسيس بصراحة التصميم جدا ممتاز وفريد، وتحس له هيبة، والأزرار فيه موزعة بشكل ممتاز. نزل تصميم ثاني له، لكن تصميم الأول هو الأفضل. غير هذا في فتحة حق السماعات مع عداد لرفع الصوت، وبالتالي لو تكلمنا عن الأجهزة فالنقطة هني في صالح جهاز السيجا جينيسيس. يد التحكم. بالنسبة ليد السوبر نينتندو فهي جدا ممتازة وتناسب أغلب الألعاب. اليد تحتوي على 6 أزرار، 4 في الواجهة وزرين في الكتف. تعدد الأزرار يعطيك خيارات أكبر وتوزيعه جدا ممتاز. أنت تقدر تستخدم الأزرار الأربعة ببهام واحد، وأزرار الكتف تقدر توصلهم بسهولة بعد. بينفعونك وايد في لعب نفس ميجا مان إكس عشان تبدل أسلحة وتستخدم الأزرار الرئيسية بالواجهة في نفس الوقت. في ألعاب نفس ألعاب ماريو أو دوكي كون كاتري تقدر تستخدم فيهم بهام واحد، بأنك تتم ضغط على زر واي عشان تركض، وفي نفس الوقت تقدر تضغط بيه بسهولة عشان تنط. والدي بعد ممتاز، وتقدر تضغط على كل الاتجاهات بسهولة. نينتندو بصراحة أبدعت في تصميم يد السوبر نينتندو، وهي مناسبة لكل الألعاب مثل ما قلت. أما عن يد السيجا جينيسيس فهي تستخدم 3 أزرار بس عكس السوبر نينتندو. تقليل الأزرار يقل من التعقيد، بس هذا ما ينطبق على بعض الألعاب، بالأخص الألعاب القتالية. في ستريت فايتر على سبيل المثال انت لازم تضغط ستارت عشان تبدل بالمكوس ورفسات، وفي الساموراي شو داون لازم تضغط زرين عشان تسوي رفسات، فهي مش مناسبة لكل الألعاب. غير هذا الديبات تحسها يابس مقارنة بيد السوبر نينتندو. صح ان الزوايا الأربعة موجودة، بس المشكلة في الضغط. لهذا السبب سيجا سوت يد ثانية مع 6 أزرار بالواجهة، وبديباد جدا ممتاز. هاليد مثالية جدا حق ألعاب القتال، بس مع الأسف مو بكل الألعاب تدعم هالأزرار ال6. تعدد الطرفيات والأيادي يعتبر مشكلة عكس السوبر نينتندو اللي عادي تقدر تكتفي فيه بكنترولر واحد، وبالتالي النقطة تحتسب في صالح جهاز السوبر نينتندو في يد التحكم. تصاميم الأشرطة. تصميم وأشكال الأشرطة بشكل عام يعتبر مهم. لازم يكون في معايير نفس وقت التخزين أو تواجد طوابع علوية في أعلى الأشرطة. خلينا نبدأ بالجينيسيس. الشرطة الجينيسيس أصغر بالمقارنة، وفيهم طابع علوي سواء بالأشرطة اليابانية أو الأمريكية، وتصميم الشريط في نسختين ممتاز. عموما صغر أحجام الشرطة يعطيك سهولة ومساحة أكبر في تخزين الألعاب في حال إذا أنت مو مهتم بالأغلفة. الشرطة السوبر نينتندو أكبر، لكن تصميمها بصراحة أكثر فخامة من شرطة الجينيسيس، سواء كانوا أنشطة يابانية أو حتى أمريكية.
لكن عيب الشطر اليابانية انها مقوسة من قدام، مما يعني انك ما تقدر تحط الشطر فوق بعض اولا، وثانيا ما في طابع علوي عليهم، لكن اللي يشفع هو فخامة التصميم. على كل حال بالنسبة للشطة بشكل عام نقدر نقول الجهازين متعادلين. الأغلفة تعتبر عنصر مهم هي بعد، لأنها تحافظ على سلامة الشطة، بالإضافة أنها تعطي منظر حلو حق مكتبة ألعابك. أغلفة السيجا قوية وصلبة ومصنوعة من بلاستيك قوي، وما راح يتعرضون للضرر بسهولة، وبيظلون يحافظون على الشريط بشكل ممتاز. أما أغلفة السوبر نتندو فهي مصنوعة من كرتون خفيف، تصميمها جميل بصراحة، لكنها تتعرض للتلف بسهولة وبسرعة مع كثرة الاستخدام، ومعظمنا في ذاك الوقت مع الأسف نتخلص منهم وما نحافظ عليهم، وما عارف قيمتهم حقيقية إلا في هالأيام. على كل حال في التغليف السيجا جينيسيس هو الجهاز المتفوق في الناحية. الألعاب هي عنصر الأهم في أي جهاز، لأن الناس بتشتري الأجهزة عشان الألعاب فقط لا غير، ولهذا السبب اسمهم أجهزة الألعاب. الجهازين عليهم ألعاب جدا ممتازة، وبالتالي التحديد المكتبة الأفضل راح يكون جدا صعب. وعشان نكون واضحين، نحن راح نتكلم عن تجربتنا الشخصية لمكتبة الألعاب لهالجهازين، وللتذكير نحن راح نركز على الجودة مش الكمية أو العدد. على كل حال خلينا نبدأ. جهاز السوبر نتندو حصل على مجموعة جدا ممتازة من ألعاب الطرف الأول. عنده سوبر ماريو وورد، ليجند اوف زلدا لينك تو ذا باست، سوبر مترويد، يوشي ايلاند، ماريو كارت، ثلاثية دوكي كون كانتري، كيربي، ستار فوكس وغيرهم. وفي نفس الوقت حصل على دعم ممتاز جدا من شركات الطرف الثالث. الجهاز حصل على سلسلة ميجا مان اكس وسلسلة فاينل فايت وغيرهم من السلاسل الحصرية، وهو بعد عنده ألعاب حصرية من شركات الطرف الثالث وبعدد ضخم. على كل حال لو تكلمنا عن ألعاب المغامرات والأكشن جانب ألعاب القتال الأرصفة ما بنخلص. بالنسبة للسيجا جينيسيس عنده هو الآخر ألعاب ممتازة من طرف الأول. عنده سلسلة سونيك وسلسلة شينوبي والترد بيست، ستريت اوف ريج، سلسلة جولدن اكس، فيكتور مان، أليكس كيد، ريستار وغيرهم. وهو الآخر حصل على أساس الحصرية مثل سلسلة سترايدر وسلسلة سبيتر هاوس وغيرهم من ألعاب الطرف الثالث، واللي غير موجودين على الأجهزة الثانية، وعنده مكتبة فريدة. مع ذلك في ألعاب مشتركة يكونوا مختلفين بشكل جذري عن بعض. خلينا نذكر على سبيل المثال ألعاب كونامي. سلاحف نينجا اللي على السيجا جينيسيس مختلفة عن السوبر نتندو، سواء في تصميم مراحل أو توزيعها، بس نسخة السوبر نتندو بورت حق نسخة الأركيد، وهذا اللي يميزها. غير هذا في عندنا سوبر كونترا الجزء الثالث على السوبر نتندو، وهالنسخة مختلفة عن كونترا اللي على السيجا جينيسيس وهي كونترا كوربس. وطبعا ميزة هالنسخة إن فيها شخصيات قابلة للعب وناهيكنا أصعب. السيجا جينيسيس بعد حصل على جزئين من روكيت نايت أو سباكتر، بينما السوبر نتندو حصل على جزء واحد فقط. من جهة أخرى السوبر نتندو حصل على جزئين من كاسلفينيا، وهم سوبر كاسلفينيا 4 وكاسلفينيا دراكولا اكس، بينما الجينيسيس عندك كاسلفينيا بلود لاين. من الألعاب المشتركة بعد في عندنا باتمان روبن. نسخة السوبر نتندو لها السوبر الخاص في القتال والقفز على المنصات، والسيجا جينيسيس لها سوبر في القتال بحيث انه شوتر وقتال في نفس الوقت. والممتاز في نسخة الجينيسيس ان الجرافيكس جدا ممتاز وال3D فيه وايد حلو. غير هذيل في عندنا علاء الدين نسخة السوبر نتندو بالسوبر بلاتفورم المعتاد.
اما السيجا جينيسيس فهي اكشن مع بلاتفورم، غير ان علاء الدين عنده سيف. والصراحه هالستايل معطي اللعبه طعم خاص، وناهيك عن جرافيكس ممتاز واللي يخلي هالنسخه تتفوق على نسخه السوبر نتندو بالراحه. السوبر نتندو حصل بعد على احسن نسخه من برنس اوف بيرجا، عكس الجينيسيس اللي هي مجرد بورت من نسخه الدوس، رغم ان نسخه الميجا درايف فيها مراحل اكثر، وهذا شيء غريب. عموما هني نسأل السؤال، اي من الجهازين اللي عليه مكتبة العاب افضل؟ على الاقل في الالعاب الرئيسيه. الاختيار جدا صعب، لهذا نحن الحين بنقارن من ناحيه الجنرا. الالعاب الاكشن والمغامرات مثل ما شفتوا نقدر نقول انهم متساويين، بس خلينا نتكلم عن الالعاب القتاليه، وراح نذكر الالعاب الحصريه فقط. وهالمره نبدا بالجينيسيس. الجينيسيس عنده فيرتشو فايتر، بس مع الاسف مو بجوده الاجزاء 3D، نظرا انها 2D بالكامل ومو بالمستوى الالعاب الباقيه. غير فيرتشو فايتر، الجهاز عنده اترنال تشامبيون، لعبه قتال مميزه وفريده، هي لا باس فيها بس مو بروعه الالعاب الثانيه. عنده بعد سلاحف نينجا قتاليه، بس مع الاسف اللعبه مكسوره من ناحيه توازن شخصيات، لكنها جيده في النهايه. هذه الالعاب القتال الحصريه اللي في بالنا، والباقيين العاب مشتركه. خلينا نشوف السوبر نتندو. السوبر نتندو عنده سلاحف نينجا قتاليه حصريه، وهي افضل حتى من نسخه السيجا جينيسيس. تعدد الازرار يعطيك خيارات اكبر، وطاقم الشخصيات احسن، وخصوصا بوجود شريدر، وهالنسخه بعد فيها حركات سوبر. الجهاز عنده جزء حصري من وورد هيروز واللي هو الثاني. اذا ما عندك جهاز نيو جيو وتحب السلسله فخذ هاللعبه. غير وورد هيروز الجزء الثاني، في لعبه ستريت فايتر حصريه نزلت على السوبر نتندو وما نزلت على السيجا جينيسيس. تعرفون شو هي؟ اتوقع البعض يعرف. المهم، هاللعبه هي ستريت فايتر الفا 2. نعم، ستريت فايتر الفا 2. هاللعبه رسميه ومو بشغل هواه، طاقم الشخصيات كامل واللعب سلس، رغم ان هالنسخه ابطا من باقي النسخ. عيب هالنسخه بس في اللودنج قبل القتال، واللي ياخذ 3 أو 4 ثواني، واللعبه مو بسرعه النسخ الباقيه، بالاضافه لمجسمات الشخصيات مو بنفس جوده النسخ الباقيه، بس تظل قابل للعب، وهي استغلت قدرات الجهاز عموما. اللعبه القتاليه الاخيره راح تحط العاب اللي ذكرناها في الجيب الصغير، وهي كيلر انستكت، لعبه قتال من رير، واللي تميزت بالجرافيكس ممتاز، بالاضافه للعمق في الجيم بلاي والكامبوات. لعبه قتال معيار ثقيل ومجال للمحترفين فقط. صح انها النسخه مو بجوده الاركيد، لكنها تظل سلسه. عموما في العاب القتال السوبر نينتندو هو المتفوق. الحين خلينا ننتقل للار بي جي. السيجا جينيسيس عنده فانسي ستار وشاينينج فورس، وندر بوي ان ماستر وورلد، وبياند اوسيز. هذه الالعاب ار بي جي قويه بصراحه. خلينا نشوف الحين سوبر نتندو. طبعا هني ما في مقارنه. السوبر نتندو حصل على 3 اجزاء ممتازه من فاينل فانتسي، وبالخاص الجزء السادس حسب التقييم الياباني. وعنده بعد سوبر ماريو ار بي جي، واللي هي الاخرى غنيه عن التعريف. وعنده سلسله بريث اوف ذا فاير. والاهم من هذا كله كورونا تريجر. هاللعبه افضل لعبه ار بي جي بدون منازع، واللي تميزت بالجيم بلاي ادماني والقصه ممتازه. لا ننسى بعد ان في العاب ار بي جي على الجهاز نزلوا بس في اليابان، لكنك بتقدر تلعبها مترجمه في النت. عموما في الجنة الار بي جي السوبر نينتندو هو المتفوق، وما في مقارنه من هالناحيه. اذا في جنرا يتفوق فيه السيجا جينيسيس على السوبر نينتندو فهو جنرا الالعاب الرياضيه. الجهاز عنده مجموعه كبيره من الالعاب الرياضيه، بس المشكله ان الالعاب الرياضيه بوبه حبوبه عند كل هاردكور جيمر، للناس تحب تلعب في عالم خيالي مو بشيء نقدر نسويه في الواقع. بالتالي في مكتبه الالعاب نقدر نقول ان السوبر نينتندو هو الجهاز المتفوق. القوه التقنيه. طبعا القوه التقنيه مو مهمه في الجهازين، نظن ان جوده الالعاب ممتازه، لكن تستاهل الذكر. باختصار شديد وبدون ما ندخل في تفاصيل معقده، السوبر نينتندو اقوى من السيجا جينيسيس في القدرات التقنيه، لكن السيجا جينيسيس يتفوق على السوبر نينتندو في الرامه والسرعه.
لكن هل هذا كل شيء؟ لا طبعا. دائما ما تتفوق نسخة السوبر نتندو على الجينيسيس في البورتات والألعاب المشتركة، سواء في الجرافيكس أو الأصوات. بس في حالات نادرة أو قليلة تتفوق فيها نسخة السيجا جينيسيس على السوبر نتندو. لو تكلم عن ألحان الروك أو الميتل أحيانا في الجينيسيس تتفوق على السوبر نتندو في بعض الألعاب، لكن السوبر نتندو مع ذلك ممتاز في عزف ألحان الميتل والألحان الأكسترية واللي نسمعها دائما في ألعاب الار بي جي. أما بخصوص الجرافيكس، في ألعاب بالجرافيكس ممتازة على الجينيسيس واللي دفعتها لأقصى قدراته، نفس توي ستوري وباتمان أند روبن. لكن السوبر نتندو يستخدم محرك جرافيكس خاص وهو مود 7. هالمحرك تم استخدامه في ألعاب نفس ماريو كارت وإف زيرو وفاين فانتسي 6 والكس لاي وغيرهم، والاستخدام فيهم كان جدا ممتاز ومبهر. غير هذا شوفوا ستار فوكس واللي استخدمت رسومات ثلاثية الابعاد، هذا بفضل قطعة الشيب في الكارتج واللي هي سوبر اف اكس. هذه ساعدت في اظهار رسومات ثلاثية الابعاد في الجهاز. غير هذا في عدة العاب استخدمت نفس التقنية، وهذا اللي هم مثل ما تشوفون وطالعين بشكل جيد. اللي تشوفونه فعليا هم العاب السوبر نتندو، وانا ما امزح، وادري البعض منكم صدم من هالشيء. عموما في بعد قطعة الاف اكس 2 واللي تم استخدامها في يوشي ايلاند. غير هالالعاب شفنا العاب نفس دوم واللي تستخدم رسومات ثلاثية الابعاد وكانت نسخة جيدة. غير هذا في وولفستاين واللي استخدمت نفس الرسوم. قبل ما حد يقول لي ان السيجا جينيسيس في طرفيات نفس السيجا سي دي والسيجا 32 اكس وبالتالي هو اقوى، عذروني، لكن هذه الأجهزة منفصلة، والسيجا سوقت الجهازين على انهم اجهزة منفصلة مختلفة وتركبوا في الجينيسيس، وبالتالي هم خارج الحسبة. خلينا نفترض مثلا ان في زبون يبي يشتري واحد من هالجهازين ويريد يعرف من الافضل في العاب البورت. معقولة تقول لنا الجينيسيس اقوى عشان في طرفيات تقدر تشتريها وفوق هذا بتدفع فلوس زيادة؟ هالطرفيات للأسف سببت خسائر فادحة لشركة سيجا. على كل حال السوبر نتندو هو الجهاز المتفوق من ناحية القوة التقنية. دعم الأجهزة المسبقة. كنا عشنا ذكريات سعيدة مع الأجهزة المسبقة، وشيء حلو أن نستمتع بهالألعاب في الأجهزة الحديثة. كيف الجهازين يدعمون هالشيء؟ السيجا جينيسيس يستخدم ماستر سيستم كونفرتر، وهو يشغل ألعاب الماستر سيستم، شغال بشكل ممتاز ويعرضك اللعبة بطبق الأصل. السوبر نتندو يستخدم السوبر جيم بوي واللي هو خاص حق ألعاب الجيم بوي. مشكلة انك ما تقدر تلعب على فول سكرين او بعض شامل الشاشة اولا، وثانيا ما تقدر تلعب العاب اللي تدعم اكثر من لعب واحد على الجهاز، نظرا ان هيكلة جهاز الجيم بوي تدعم اللعب الجماعي على اكثر من كارتج واحد. صح انك تقوم تعدل في الالوان، بس عرض كامل الشاشة مهم بالنسبة لي انا شخصيا، وانا احب استغل الشاشة كاملة. انا ما عندي شيء ضد الجيم بوي، بس ليش ما اسوي كونفرتر يدعم جهاز النيس؟ جهاز النيس على مكتبة العاب ممتازة جدا وبتقدر تلعبه مع اللاعب الثاني بسهولة، فشو صار؟ هل ضخامة رشة النيس هي السبب؟ مو بحجة الصراحة. على كل حال السيجا جينيسيس هو الجهاز المتفوق في دعم الأجهزة المسبقة. المقارنة وصلت نهايتها، ومن باب التذكير السيجا جينيسيس تفوق على السوبر نتندو في تصميم الجهاز وفي جودة الأغلفة وفي دعم الأجهزة المسبقة، بينما السوبر نتندو تفوق على الجينيسيس في يد التحكم وفي مكتبة الألعاب وفي القوة التقنية. الجهاز الناس ما ذكرت بيرفكت، والشركتين ما قصروا في دعمهم. في النهاية هالكلام طالع من تجربة شخصية وشو اللي عاصرته على وقته. أقول في الختام يعيش عصر 16 بت. إن شاء الله عجبتكم أول حلقة من كارتج كومبات. طبعا في النهاية هالمقارنة تمثل رأي شخصي وما في شيء اسمه رأي الصحيح أو رأي الغلط. يعطيكم ألف عافية متابعة ونشوفكم إن شاء الله على خير.